راح اسال طلاب السادس وراح نشوف شنو تتمنى قبل بدء الامتحانات، ايش قد تجيب معدل، وراح نشوف الان شنو توقعهم بعد الامتحانات، ايش قد يجيبون معدل. تابعوا ويانا. والله كنت متوقع بالتسعينات، 55 هيك، 60، ويمكن حتى ما يجي. والله 85. والان بعد الامتحانات؟ 63. والله قبل الامتحانات انا ببالي اجيب 98. والان بعد هسه؟ الامتحانات؟ شيل التسعة خلي 5. لا، بس 58. على كيفك، يعني ايش قد ببالك الاكثر؟ يعني ببالي الاكثر، هسه انا الشريط شو يطلع لي خله أروح. يعني ممكن 99، يعني بالتسعينات تقريبا. نعم، وبعد الامتحانات؟ هم نفس الشيء. ما ببالي معدل، اريد انجح بس. جيب 100 ان شاء الله. وهسه بعد الامتحانات؟ 49. تقريبا 85. بعد 80. الامتحانات؟ 50، 50 وجوا. والله كنت ناوي اجيب بال90. والان؟ بال70. 96. بعد؟ من 85 فوق. كان معدلي اتوقع من 80 الى 90، بس ما اصل من 90 لل 100، لا، لان انا مستواي واعرفه. بس من جت الاسئلة لا، تغير كل شيء. هسه كنت احلم بالثمانينات، هسه احلم بالستينات على هاي الاسئلة الصعبة. 97، 98 ان شاء الله. وبعد الامتحانات؟ والله ان شاء الله 96 يعني. يعني قريب على التوقع مالتك. إيه، بعد الله. ان شاء الله، الله يوفقك حبيبي. 85. بعد الامتحانات؟ والله 20 ما اجيب. والله ببالي اجيب تقريبا 85، 80 او 75 ان شاء الله. اجيب 90 هيك. نعم، بعد الامتحانات؟ 80 هيك يعني. كان بالي من 70، 75. والحمد لله هسه لل 70، بعدني محافظ على 70. يعني كانت تسعينات، 95، 85، بهالحدود. نعم، وبعد الامتحانات؟ والله بعد الامتحانات يعني قمنا ندور اهم شيء الستر والعافية هي، والله العافيه.